بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أيها الإخوة والأخوات ورحمة الله وبركاته. نتحدث في هذه الحلقة عن مزيد من البيان في الحجب بين القارئ والقرآن. نحن غالبا ما نسارع للاهتمام بالاستثناءات على حساب القاعدة، هذه حقيقة، فعقل الإنسان يهتم بما يخرج عن المألوف عادة. هذا التصرف مشروع، ولكن الحيطة والحذر واجب على كل إنسان مدرك ويعي أن بين يديه كلام الله، فالحيطة والحذر واجب، والتشدد جزء من هذا الواجب، وهذا التشدد لا يستحق منا إلا الاحترام وحسب. أما المبالغة في التشدد لتقييد الآخر واحتكار الرأي ستظهر به مشكلة عويصة، خصوصاً عندما يتحول ذلك التشدد إلى رهاب، مرض نفسي، وهذا النوع هو شديد العدوى جماهيرياً، لأن ميدانه عواطف الناس، وسريعاً ما سيتشكل وهم المزايدات والغلو ليتبلور رأي آخر هو المؤامرة. هذه كلمة صادمة للعواطف ومثيرة للخيال، وقادرة على جر المؤمنين للغرق في وعي كاذب. فالمؤامرة على القرآن ليست حديثة، فهي منذ اللحظة الأولى للدعوة موجودة. ولكن ماذا قال الله؟ ألم يقل سبحانه: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون؟ فهل نحن مؤمنون حقا بما قاله الله؟ هل نحن أحرص من الله على ذكره وأحفظ له أم الله؟ ألم يدع الناس للتأمل والتفكر والتبصر والتعقل والتدبر والمراجعة والتشاور والتحاور والتفاتح؟ فما العمل مع هذه المعطيات والتي غرضها توسيع الوعي وفتح الأفق أمام العقل؟ وبأي حق نحرم الناس من هذه الشعائر بحجة الجهل والتآمر؟ أليس هذا هو ذاته منطقاً تآمرياً من حيث لا ندري؟ أما إن كنا مدركين فتلك مصيبة أعظم. ما لنا ألا نخجل من جهلنا؟ ما الذي ينقص الناس لمعرفة كلام الله؟ بمعنى ماذا لدينا وليس لدى الآخر؟ يكمن جوهر المسألة في الطرح الخاطئ وتعميمه، وأولئك يعتبرون بأن لهم حق التصرف فيما لا يملكون. قديما كانت الناس لا تعرف القراءة والكتابة، والقرآن ليس متوفرا كتابا بين أيدي الناس. وأما بعد أن انتشرت نسخ القرآن بين الناس حتى بات من العار أن يوجد بيت بلا نسخة من القرآن، اندفعت الناس لتعلم القراءة والكتابة وتدارس علوم القرآن.
فتدفقت المعرفة وتشعبت. فإن كان ثمة تعبير أو تفسير فإنما هو يحرض وعي الناس بالقبول أو بالشك والرفض والتحفظ أو التردد، والناس ليست بحاجة لأن تأخذ بعين الاعتبار موقف الآخرين في التسوية المعرفية، والتي أصبحت مسؤولة عن التواصل المعرفي بواسطة لغة القرآن الملهمة وتركيز الوعي في أفقه. فإن كان الإنسان العاقل منذ القدم قد راهن على الحياة والوجود والثبات في مجموعات أكبر فأكبر بلا كتاب، ألا يحق للمؤمن وكتاب الله بين يديه ليلا ونهارا أن يلزم نفسه لتحقيق كلمة الله إيمانا واحتسابا والعمل معا يدا بيد للبناء والنمو والازدهار؟ أنزل القرآن للناس ليتدبروه، فآل الأمر لتحريم هذا الواجب، ووجهت له تهمة التفسير بالرأي لتهز ضمير المسلم فيكف، إذ ساوقوها بالهوى. التفسير بالرأي أي التفسير بالهوى، جعلوها كذلك. حديث عن الرسول صلى الله عليه وآله: من فسر القرآن برأيه فليتبوأ مقعده من النار. هذا الحديث منعوا به التدبر. الأحاديث نستقي منها ما هو صحيح عقلاني إنساني يشحذ إيماننا، فعلاقتنا بالعقل والمعقول كما علمنا القرآن مبنية على التفكر. أفلا يتفكرون؟ أفلا يتدبرون؟ يعقلون؟ ينظرون؟ يبصرون؟ نعم، هناك دائما مساحة من الشك والسؤال الذي يفتح المجال الواسع لننفذ إلى أعماق كبيرة. فلا يوجد علم قطعي ولا يوجد علم نهائي، وفوق كل ذي علم عليم. فكل ما يثبته العلم لا يجب أن يقف حاجزاً أمام البحث عما هو أشمل وأعلى، فكل معلومة هي جزئية من بحر العلوم، فالعلم من كلمات الله لا حد ينتهي إليه. ولكن قاعدة حسبنا ما وجدنا وحسبنا ما ألفينا أمام كل ذكر محدث هو ما يحجز العقول عنه. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون، لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. يقال بين أن تسمع وترى 4 أصابع، أو حين ترى البرق وتسمع صوت الرعد. فكذلك بين القراءة والإيمان 4 حجب مختلفة. وأما الفاصل الزمني بينها أي بين الحجاب وزواله فمتراوح. يبدأ
من اللحظة ذاتها وينتهي فيها أحيانا، أو العكس، لا يبدأ ليقال انتهى، لا حجاب. وأحيانا يبدأ من ذات اللحظة ويقضي العمر كله بلا نهاية. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. فقوله تعالى وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا، فها هنا حجابان متعلقان بالقراءة. وإذا قرأت وهي غير التلاوة، القراءة تدبر فردي صاعد مع الله. فإذا تدبرت القرآن وتوصلت لمعنى فيه فإنهم يرفضون معانيك، وذلك لأنهم مبتلون بحجابين يحجبانهم عن القبول. الأول نقرأ لنفكر، يحجبه حجاب التفكر. نقرأ لنفكر يحجبه حجاب التفكر. فالفكر آلة التدبر، وأما التفكر فثمرة الفكر والتدبر. فليس القرآن كتاب علوم لأجل العلوم، وإنما علم للوعي. ولكي نعي فالوعي يحتاج لتفكر. التفكير فكر يتجه للخارج، للأشياء. أنت تفكر في الأشياء، فهو زيادة علم، تزداد علما. بينما التفكر تفكر يتجه للداخل، للنفس، كيف تأثرت بما فكرت، فهو زيادة هدى ووعي. لا تجد في القرآن ذكرا كثيرا للتفكير، لأنه فعل قائم بالضرورة، فنحن دائما نفكر في الأشياء فنتعلم لضرورته للحياة. ولكنه لا يقود للإيمان ما لم يعقبه التفكر. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. فالفلكي والمنجم يفكرون في خلقة السماوات والأرض لغاية غير غاية الوعي والهدى، لأنهم حينها لا يتفكرون كيف هم منها وما رسالة صنعها
فتفكيرهم لا يبلغ بهم الإيمان ما لم يتفكروا، فهذا حجاب. الحجاب الثاني: نفكر لنعلم. نفكر لنعلم، يحجبه حجاب العلم. هدف التفكير هو تحصيل العلم، ومن يسعى للتعلم فهو يقر بأنه لا يعلم، على الأقل هذا الشيء الذي هو يطلب معرفته. وأما المكتفي بما عنده لا يرى أن فوق علمه علما، فيحجبه اغتراره عن التعلم. وقالوا قلوبنا غلف، فسرها ابن عباس: قلوبنا أوعية لكل علم فلا نحتاج إلى علمك، ماذا عساك أن تأتي وتقول ما عندنا يكفي ويزيد. يا أبتي إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. ولكن أباه كان رجل دين، يظن نفسه عالما غنيا عن علم ابنه. فكذلك أحبار اليهود وقساوسة النصارى مع محمد، جاءوه يمتحنونه ليسقطوه، فحجبهم علمهم عن الإيمان به، وهي سنة جارية فينا. وقوله تعالى: وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا، فها هنا أيضا حجابان. وجعلنا على قلوبهم متعلقان بالقلب، بيت العقل، وهو شيء مقارن للفكر ومتميز عنه. نفكر لنعلم، ونعلم لنعقل، ونعقل لنفقه. فالحجاب الثالث هو أن نقرأ لنعقل، يحجبه حجاب التعقل. ثمرة القراءة المفروض أن نعقل، لكن إن لم نتعقل فعدم التعقل يكون حجاب بيننا وبين ما نقرأ. نتعلم أشياء كثيرة جدا، ووحده ما نعقله منها هو ما يكون شخصيتنا. ما كل ما تعلمناه عقلناه، فقط ما نعقله هو الذي يكون شخصيتنا، لأن معنى العقل هو الحبس، الإمساك بالشيء. فالعلم الذي حبست نفسك فيه، عقلته، هو ما يصنع شخصيتك. ولكنك لن تعقل علما حتى تتعقله، فربما تراه مستحيلا فلن تأخذ به، أو خياليا، أو قديما فات زمانه، أو لأي أمر آخر. فمن قرأ ليعقل ثم لم يتعقل ما قرأ لم يؤمن به. مثال قولهم: أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما
أنكم مخرجون، هيهات هيهات لما توعدون. الحجاب الرابع، نعقل لنفقه، يحجبه حجاب التفقه، فإذا لم تتفقه لن تفقه. فإذا فكرت، علمت، عقلت، تعقلت، فلكي يزكيك لا بد أن تفقه. فقه الخطاب أي عرف غرضه. فقه الخطاب هو معرفة غرضه ومقتضياته. الفقه هو علم النفس بما لها وما عليها. فكل علم وعقل لا ينتهي بانتماء لم تنتمي إليه لم يبلغ مرتبة الفقه. أن نفقه أي أن نرى ما الذي لنا وعلينا فنؤديه، أي نعمل به، وإلا فإنه لا يحركنا نحو الغاية، فلا نتغير ولا يدفعنا للاتباع والانتماء، فيتعطل الأثر المطلوب من عمليات الفكر والتفكر والعقل والتعقل والعلم والتعلم. هذه 4 حجب بين المتدبر في القرآن والإيمان بهديه. انتهت المشكلة؟ كلا، بقي حجاب خامس، هو من خارج العقل والقلب والتدبر، حجاب أخير، حجاب خامس خارج عن عمليات العقل والفكر، وهو حجاب الرجس. نقرأ لنؤمن، ما بين أن تقرأ، والقراءة قلنا غير التلاوة، وبين أن تؤمن بالنتيجة يحجبه حجاب رجس مانع. قالوا إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. حجاب الرجس حجاب مانع من أصل القراءة والتدبر، دافع نحو الإعراض والاستهتار بالقضية برمتها، فكأنها لا تعنيه وليس مخاطبا بها. فما هو الرجس المانع؟ الرجس هو يقذر ويحجب الجوهر كما النجس، ما يقذر المظهر ومنه السلوك. فلن يكون هناك تدبر واستماع أصلا إن كان هناك بغضاء وحقد وكراهية وحسد ولؤم وسفاهة وبذاءة وتهور وسقوط، بل تهم وأكاذيب. ساحر، كذاب، مجنون، مسحور، عميل للمخابرات إلى آخره. فليس ثمة حوار ولا جدال سوى لهب أبي لهب وحطب حمالة الحطب. هذا النوع من الحجب
تؤطر بطبيعتها لسوء فهم يدنس الحرمات ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. كل من تجاوز حجب الإيمان أذن له فيه في الإيمان، ولكن خطوات الشيطان لا تقف بمن لم يتعقل الحق عند عدم التعقل، ولا بمن لم يؤمنوا به بعدما عرفوه عند حد عدم الإيمان، بل سيجرهم جحودهم للحق بعدما تبين للوقوع في الرجس، أي قذارة النفس والأخلاق، مو قذارة الأبدان اللي هو النجس أو النجاسة. هذه سنة مجعولة، فليكن الإنسان على حذر من السقوط الأخلاقي الناجم عن مجافاة تعقل الحقيقة ورفضها تعصبا واستكبارا. عدم التعقل يؤدي لثقافة منغلقة خائفة تقود دائما للتخلف والانحطاط. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. وهذا صراط ربك مستقيما، سنة جارية، قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون، سنة جارية لا تتخلف. الوعي شعيرة تحمي العقل من الانتهاك، والغفلة حرم بلا شعيرة بدون حماية. فالغافل منتهك تخترقه الأضاليل، أي عقل منتهك. يقال حرم الله مكة لأنه يحميها بالقانون وبما فوق القانون، وحرم المرء عقله، فعليه أن يحميه بالوعي واليقظة. فالوعي أن تكون حذرا في خطواتك نحو الانفتاح، فلكل خطوة لها شعيرة، وحرم لا ينتهك، فلا يدنسك رجس ولا يستعبدك فيها وثن، وهي هيمنة الرجال على عقلك. والشيطان لا ينتظر منك إلا غفلة ليجعل لك منها هاوية يجتاحك فيها، أو كما قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم، يقطعه عليهم كقطاع الطرق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. أحلت لكم الأنعام، الأنعام ليس فقط الإبل والبقر والغنم، الأنعام كل ما يصلح الحياة ويطيبها، ومنها الأفكار. فكل فكرة تطور الحياة فهي حلال. قيلت عند الأسلاف
أو لم يعلموها. فاجتنبوا الرجس الذي يدنس الروح، التعصب، الكراهية، انحطاط النفس في الرذيلة، من الأوثان الواثن كالواتن المنصوب تعظيما لا يمس. فكل ما قدس من شخص أو فكرة وما هو بمقدس فهو وثن يجب اجتنابه لئلا يكون حجابا عن التقدم. واجتنبوا قول الزور، كل ما مال عن الحق فهو زور يجب اجتنابه. ومنها تلفيق التهم على الآخرين في دينهم وإيمانهم. الإنسان بقدر وعيه يجد القدرة الإيجابية، وعلى ذلك الأساس يستطيع الإنسان كعلة حرة أن يسيطر على حتمية البيئة المحيطة به، وألا يغرق في أفكار لا واقع لها ولا مستقبل. والإنسان اللاواعي هو مجرد خامة تصنعه هذه العوامل والظروف المادية والاجتماعية. ومثل هذه العوامل حولت هبة الاختلاف إلى لعنة تصيب الناس في حياتهم وعقائدهم، لا فكاك لهم منها إلا بالرجوع وتصويب الفكر العقائدي. نتحدث في الحلقة القادمة إن شاء الله عن أثر ثقافة الخوف والانغلاق في فهم قوله سبحانه: وقرن في بيوتكن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.